حازم منعي وفاة نجم كبير جدا من نجوم النادي الأهلي ورمز من رموز النادي الأهلي طبعا كابتن صفوت عبد الحليم اللي وفاته المنية بالأمس بعد حادثة يمكن حصلت في المنزل عنده، حريق كده ماس كهربائي، وللأسف يعني ربنا يرحمه. أكيد ده تعددت الأسباب والموت واحد. كابتن صفوت عبد الحليم ربنا يرحمه أكيد كان رمز كبير جدا من رموز النادي الأهلي وكان أحد اللاعبين المهريين. دي طبعا لقطات من الجنازة بتاعته النهاردة اللي كانت عقب صلاة الظهر مباشرة. يعني كابتن صفوت عبد الحليم ليه تاريخ كبير جدا مع النادي الأهلي وتحديد في فترة السبعينيات، توفى عن عمر يناهز 68 عاما، وزي ما احنا عارفين طبعا كان من الناحيه المهاريه والناحيه الاخلاقيه كالعاده اي لاعب من لاعبي النادي الاهلي دايما عندهم الناحيه الاخلاقيه بتبقى عاليه جدا، واكيد الناحيه الفنيه كمان عند كابتن صفوت عبد الحليم احد نجوم النادي الاهلي ومنتخب مصر في السبعينيات. كان انضم للنادي الاهلي وهو عنده 11 سنه في عام 63، ولعب اول مباراه ليه مع الفريق الاول في 12 ابريل 68 امام منتخب الجيش العراقي، وكان بيلقب طبعا بالمايسترو الصغير، يعني كانوا بيقولوا ان هو خليفه للكابتن صالح سليم، طبعا المايسترو الكبير ورمز كبير جدا من رموز النادي الاهلي، وكان متواجد في جيل التلامذه اللي كان بيضم العديد من المواهب في هذا التوقيت، وكان تحت قياده مستر هيدي كوتي لو كلنا طبعا اكيد كلنا عارفينه. طبعا كابتن محمود الخطيب كان متواجد النهارده في الجنازه، واكيد يعني خبر حزين جدا لكل الاهلاويه وكل المصريين بشكل عام اللي بيحبوا كره القدم لما يكون نجم كبير طبعا زي كابتن صفوت عبد الحليم توفى امبارح. ان شاء الله نتمنى له الرحمه والمغفره وان ربنا يسكنه فسيح جناته ان شاء الله. ويمكن هو حقق 9 بطولات مع النادي الاهلي على مدار تاريخه، 7 دوري واثنين كاس مصر، وخد احسن لاعب في مصر في موسم 75-76، دي كانت اول مره، وموسم 77-78 دي كانت تانية مرة، في ظل وجود عدد كبير جدا من اللاعبين المميزين جدا في هذا التوقيت، وكان أبرزهم طبعا الكابتن محمود الخطيب، كابتن مصطفى عبده، كابتن طاهر الشيخ، من الزمالك كان كابتن حسن شحاتة وكابتن فاروق جعفر وكابتن علي خليل. فبالتالي أكيد يعني ربنا يرحمه ويغفر له يا رب كابتن صفوت عبد الحليم. نروح سريعا لكابتن عبد العزيز عبد الشافي مدير الرياضي للنادي الاهلي، واللي اكيد كان متواجد فترات كبيره في الملاعب مع كابتن صفوت عبد الحليم.